السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم بغيت ندير فيديو اللي هو شوية مغاير على les فيديوهات اللي كندير. بغيت ندوي على الموضوع اللي كاين دابا حاليا، موضوع الساعه، اللي هو على اشرف حكيمي والزوجة ديالو السابقة التونسيه. صراحة هاد الزوجة هادي ما دارش فيها ما يليق، لانها ما تعاملتش مع الزوج ديالها وما وقفتش معاه وما تاقتش فيه ملي طرا ليه هذاك المشكل، ودغيا بان ليها الحل المناسب هي انها تبدا باجراءات ديال الطلاق. ومني بدات في الاجراءات ديال الطلاق كتصدم بانها هي كانت معوله على انها غتاخد تقريبا 50% يعني من الاملاك ومن داكشي اللي عند اشرف حكيمي. فاذا بها كتصدم وكتلقى باللي اشرف حكيمي صراحة دار واحد ال plan زوين. صراحة المغاربة خطارين خطارين، زعما كيديروا شي حوايج واو. فاذا بها كتصدم باللي الاملاك ديالو كاملين مكتوبين بالاسم ديال الام ديالو. تخيلوا معايا، يعني هي طلعت والو بدات معاه. صراحة زعما اشرف حكيمي خلاوها ناس سمعتهم نيت قالوها باللي اشرف حكيمي ما كيلعبش غير في ال terrain، في الملعب، يعني كيلعب لعبها حتى في الحياة الزوجية ديالو.